ثواني. السلام عليكم، شلونك اخوي؟ ان شاء الله بخير. احنا اسفين على ازعاجك، لكن عندك مخالفة مروريه. مخالفة مروريه، شنو مخالفتك المرورية؟ ستار. رحم الله والديك. زين انت تعرف انه هذه مخالفة، ليش تاركها وتعرض نفسك انا جاي طريق بعيد. على عيني وعلى راسي. فمن الشمس شوية خليها. تمام، بس هسه اذا تشوف الجو؟ اي استوني طفيت. وخر لي اياها. عمود تتوكل على الله وما تعكر يومك. لا ان شاء الله. واليوم طالع ومطلع العائلة. على راسنا. نتمنى منك الالتزام بقوانين المرور على مود ما تعرض نفسك للمخالفه. توكل على الله.